أمي صرتي منيحة؟ رح تكوني أحسن. خف وجعك أمي؟ إيه بنتي خف. بقدر فوت يا دكتورة؟ طبعا تفضل فوت. كيف مريم خانم؟ إن شاء الله أحسن. إيه إن شاء الله. أنا رح أترككم لحالكم. زينب، زينب، شكرا. أمي، أمي، الله يخليكي صدقيني عمو عزت عايش، شفته بعيوني التنتين. أنا شو ساوي لحتى ما تتزوجي؟ طيب على القليل استني كم يوم بس، إذا ما رجع عمو عزت وقت تتزوجي عمو عدنان. دخيلك بلاها. يلا ملك، الله يخليكي أجليها بس كم يوم. زهرة، إذا بتحبي اطلعي على غرفتك. زهرة، تعي يا بنتي، يلا. خالتي فاطمة، أنت وهارون الشهود. رح تندم على اللي سويته فيي يا عدنان آغا. ما رح يضحك وشك طول ما أنا عايشة. رح أقلب لكم هالقصر لجهنم. تفضل، يسلموا ايديك. الله يعوض عليك. مو عيب نيجي لعندهم بهالوقت المتأخر؟ شو هالحكي؟ لا عيب ولا شيء، تعالي. شو صاير؟ لشو هالعجقة؟ ايه وهلأ بنسأل العروس ملك بن سامي صايغن، بتقبلي بعدنان ابن غانم كيرمان ليكون زوج إلك؟ ايه بقبل يكون جوزي. بهالحالة بالسلطة الممنوحة إلي من رئيس مجلس بلدية هرمنلي بعلنكم زوج وزوجة. Yüceden mi geldin de sen seher yeli? Yine yar تفضلوا وقعوا لي هون على عقد الزواج. مين هدول؟ أنت بتعرفهم؟ Solmuş derlerde gül benzinin ezi. Bugün yarim eskisinden güzel mi? O yar beni defterine yazar mı? عدنان وملك. تفضلي، ألف مبروك. مبروك عدنان آغا، تتهنوا جواز الدهر. شكرا. عقبال ما نفرح بولادكم ويكون وش هالعروس خير عليك إن شاء الله. ألف مبروك يا آغا. شكرا هارون، عقبال عندك. من اليوم ورايح انت مرتي وحياتي. Kumru kevez rumi mebele delali vez rumi me. Kumru kevez rumi mebele delali vez rumi me. Kumsoru efendi mebele, kumsoru efendi me. Kulam çaven reşberege, aşkı keçika gundime. Kulam çaven reşberege, aşkı keçika. ليش ما صدقتيني أمي؟ ليش ما وثقتي فيني؟ أنا مستحيل إني كذب عليكي. عزات، أنت منيح؟ عمو عزات، حبيبتي، أنا عملت لك من الحلو اللي بتحبيه، وحطي هاد ليحميك من البرد. يسلموا خالي فاطمة. أمي، أمي، يلا تعالي. شوفي أمي، يلا تعي، يلا تعالي. عمي عزت هون. أمي. زهرة، مو وقت مزحك هلا. أمي بس أنا ما عم بمزح، يلا تعي بسرعة قبل ما يروح. قلتي عزت؟ زهرة بكفي، أكيد بيشبهوا. ليكي شو عملتي فيهم. بشو أحلف لكم إنه اللي شفته هو عمي عزت؟ كان برا. أمي تعي يلا. زهرة اسمعي. عدنان خلص اتركها علي، أنا رح أطلع معك لبرا، بس إذا يلي شفتيه مانو عزات توعديني ما بقى تجيبي هالسيرة على لسانك، اتفقنا؟ يلا أمي تعي، والله عمي عزت كان هون وكان في معه وحدة، صدقيني أنا شفته. طولي بالك زمرد خانم، بتكون شايفة حدا بيشبهه لعزت. تعي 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 عدي شوي. عمو عزت كانوا، شفته بعيوني، كان معه وحدة. أمي أنا شفته صدقيني، أنا ما عم كذب عليكي، كان واقف هون وأنا شفته من الشباك. إذا فقتي من أحلامك خلينا نفوت لجوا. هاد مو حلم، هي حقيقة. عمو عزت لساته عايش وأنا شفته بعيوني واقف هون. إيه يلا تعي. فتح لي عيونك. زمرد خانم، أنت منيحة؟ ما قلت لك؟ أكيد زهرة مشبهة عليه. لا أنا متأكدة إنه هو. عمي عزت لساته عايش وأنا عم أقول الحقيقة. بكفي بقى، لا عاد تجيبي اسم ابني على لسانك، حتى وهو ميت ما بدكم تتركوه يرتاح. بترجاكم انسوه بقى. برأيي البنت ما غلطت، ما عم تتحمل اللي عم بتشوفه. تخبيصات أمها ما عاد تنحمل أبداً. ليلى، صوتك ما عاد بدي اسمعه، وما لك علاقة بحدا. Düşlerimi töre çaldı. أنا قررت نخطف زهرة ونبلش حياة جديدة برات البلد. عزت، الحمد لله إنك معنا. لما تكون أنت موجود أنا بحس بالأمان. من اليوم ورايح أنت مرتي وحياتي. Ben ceylandım, avcı vurdum. Gözümdeki kan uykusu, felek bana pusu kurdu. Oh. روقي بقى ملك، زهرة مستحيل تعيدها، وانت تأكدتي انه حكيها كله غلط. مع انها متزوجة وحامل بس لساتها بعمر الطفولة، وكنت متوقعة انها ما تتقبل قصة زواجنا. بعد فترة بتتقبل، ما عندها حل غيره، نحن متزوجين. بتعرفي انه هي الليلة كنت دائما احلم فيها، بس مو مشكلة، بكفي انك قاعدة جنبي. من هلأ ورايح كل ليالينا رح تكون حلوة. يلا ملك، رح تبردي، ما في لزوم تستني هون. ما بقدر، زهرة ما راح تقدر تعيش بهالقصر. ليكي، انت ما رح تتركي زهرة لحالها. زهرة رح تكون بحمايتي، ورح اعمل المستحيل لطلعها من القصر. احيانا بحس انه بنتي ما عاد ترجع لي بنوم. كل ما بحس اني صرت قريبة منها بياخدوها مني لحتى يبعدوني عنها. أنا موجوعة، بنتي رح تعيش معهم. لا تفقدي الأمل، وبكرة بتشوفي أنا وأنتي وزهرة رح نبلش بحياة جديدة، وكل شي صار معنا هلأ رح نعتبره كابوس بشع ورح نخليه بالماضي. ملك، شبكي؟ ولا شي، تعبانة شوي. حابة نام من غير ما أشوف كوابيس. ليلى خانم، أنا بدي فوت نام، بدك مني شي؟ بدي. فيكي تقطعي راس هالحية هي؟ يلا أنت فوتي ارتاحي، إذا بتضلي هيك رح تتضايقي على الفاضي. تحرم علي الراحة قبل ما أقطع راس هالحية وقلعها. هن تزوجوا هلأ وملك صارت خانم القصر. لك أنا كنت خانم هالقصر، أخذت شي مو إلها، بس أكيد بدي لاقي طريقة رجع حقي بإيدي. يلا أمي، هلأ بتقوى النار وما بتحسي بالبرد. الجبال اللي كنت مستندة عليها انهدت يا غانم، وكلمتي ما عادت مسموعة، ومن اليوم ورايح إذا النار بتعبي الدنيا كلها ما عاد دوق طعم الدفا. وأنا كمان هيك حاسس، قاعدين ومو طالع بإيدنا شي. عدنان طار عقله على الآخر. أنا بعرف كيف بدي رجع له عقله لراسه. لشو عم تخططي أمي؟ تركتي لهم القصر، اجيتي وتركتي لهم الساحة فاضية. متوقعة إنه يزعل عليكي ويندم؟ كم يوم وكم ليلة رح تقدري تضلي قاعدة بهالمكان؟ خليلي هالليلة تمر على خير، والصباح رباح يا غانم. رح أسافر، بقعد بهالفترة عند بهية بإزمير لبين ما أهدى. تعالي لشوف. آخ. اهدي شوي، حاولي تنامي وترتاحي لبين ما ارجع. لا تروح، لا تتركني، أنا بخاف. اسمعيني، ما حدا رح يلاقيكي بهالمكان. المهم انه نداوي لك جرحك. رح الاقي الدكتورة زينب، ما رح اتأخر، ماشي؟ يا الله دخيلك ساعدني، دخيلك يا ربي تساعدني. متأكد انه اجوا على هارملي بابا؟ منصور وعزت قالوا انه رح يجوا على هارمنلي، ونرمين اكيد اجت معهم، ما رح يتركوها ويجوا من دونها. إذا وصلوا لهون بيكونوا لاقوا مكان يقدروا يتخبوا فيه بابا. بهذا الوقت مستحيل نلاقيهم. منيح، معناتها خلونا نلاقي مكان ننام فيه ونرتاح من السفر، والصبح مندور عليهم ورح نلاقيهم حتى لو انشقت الأرض وبلعتهم. عن جد تعبنا، خلينا نروح نرتاح. يلا الحقوني لإلكن. عزت؟ لو سمحتي بعدي، بدي اطلع. لا تفكري انه خططك رح تنجح يا ملك خانم، مانك مطولة بهالقصر. عيوني رح تضل عليكي، وأول غلطة بمسكها رح أفضحك قدام كل العالم، ومن بعدها بكل سهولة رح زتك لبرات هالقصر هاد. لا تقتلوني مشان الله، بوس ايديكن لا تقتلوني، مالي ذنب، لا تقتلوني. لا تقتلوني، لا تقتلوني. لا. بوس ايديكن، لا تقتلوني. لا تقتلوني. لا، لا تقتلوني، لا تقتلوني، لا، لا. يا ربي دخيلك. اهدي نرمين، الدكتورة زينب اجت لحتى تساعدك. أنا رح شوف الجرح وحاول داوي، خليك برا لو سمحت. ماشي. لا تخافي حبيبتي. وين متصاوبة؟ هون. ايه بقبل يكون جوزي. من اليوم ورايح انت مرتي وحياتي. عزت سامحني، بترجاك سامحني. بنتي، نسيت الشال، قلت بجيب لك اياه. يسلموا خالي. بنتي، لما منقرر نمشي ورا قلبنا بيجي القدر وبيخلينا نمشي بطريق تاني بعيد عنه، وانتي قدرك كان انك تتزوجي عدنان آغا. شو بتعملي؟ بس عدنان صدقيني بحبك كتير، وانتي مع الوقت رح تحبيه وتتقبليه. لا مستحيل، ما رح اقدر. من بعد عزت مستحيل اني احب حدا. قلال كتير يلي تجوزوا بعضهم عن حب، بس مع الوقت أكيد رح تتعودي عليه يا بنتي. ما فيني اتعود خالي فاطمة، عزت عايش جواتي وما فيني انساه. ملاك، إذا عندتي وما تعودتي عليه رح تكون حياتك صعبة وما لها أي معنى. حياتي رح تكون كرمال زهرة، كل شي بعمله كرمالها، وجودي هون هو لكون جنبها عمري كله، حياتي كلها إلها وبس. عزت، ملاك، شو صار لك؟ عزت، أنا هلأ شفته. أكيد زهرة خربطت لك عقلك، مو معقول يكون عايش. بس أنا شفته بعيني، صدقيني أنا شفته. بنتي، على قد ما عم تفكري فيه تهيأ لك إنك شفتيه. دورت بكل مكان؟ دورت آغا، ما لقيته. أكيد رح يرجع. عزت موجود بهرملي، لازم يموت قبل ما حدا يعرف إنه عايش. اعتبره ميت يا آغا. شو هالصوت؟ لا تعصبي مني لو سمحتي، كل شي عم أعمله لأعيش معك هون. بدي أطمن عليكي وضل جنبك، بدي أحميكي. مالي غيرك بهالكون، حياتي وعمري انتي، بلاكي أنا ما فيني أعيش. بترجاكي سامحيني. طلع الصوت من الكلب. خلينا نرجع. الإبرة اللي عطيتك إياها رح تريحك شوي، بس من غير مستشفى مستحيل أقدر ساعدك. هذا المكان ما مناسب لوضعك أبداً. ما فيني روح على المستشفى، بيلاقوني هنيك. عزت حكالي كل قصتك، متفهمة خوفك، بس بالمستشفى ما رح يلاقوكي، لا تاكلي هم. انتي ما بتعرفي زوجي، ما رح يهدى لحتى يقتلني ويرتاح. أنا ما بدي أكون ضحية للعادات المتخلفة الموجودة بضيعتنا. سمعتي قصة منيرة اللي أخواتها قتلوها بالمستشفى؟ سمعت، بس لا تخافي ولا يهمك، بتهون. اطمني، ما راح يصير شي إن شاء الله. منيرة ومنى وفي بنات كتار أنا بعرفهم كانوا ضحايا لهي العادات الظالمة، والظالم طبعاً لساته عايش وما حدا بيقدر يحاسبه بنوب. ما بعرف إمتى بدنا نلاقي طريقة لنخلص من هالعادات هي. ممكن يجي يوم يصيروا ماضي وذكرى مو حلوة بحياتنا، بس المهم إنه ما نضعف بهي البساطة ونستسلم للأمر الواقع. المهم إنك تكوني حابة تعيشي، وقراراتك لما بتاخديها من دون ما حدا يأثر عليكي رح تكون بداية لطريق جديد. أكيد رح يرجع. عزت موجود بهرملي. طمنيني عنه. أحسن من قبل، بس هون جرحها ما رح يطيب. قلت لها لازم انقلك على المستشفى، بس خايفة تروح. ما فيني لومها أبداً. شو اللي صار بالعراق؟ حاولنا ندور عليك بس قالوا لنا إنك متت. الكل بيعرف إني متت؟ ملك بقيت عم تستنى خبر منك، تعذبت كتير. طيب أنت ليش ما خبرتنا إنك عايش؟ ما قدرت أحكي مع حدا هون. في حدا نصب لنا فخ وورطنا، أنا وعلي مع بعض. مين؟ وشو مصلحته ليخلص منك؟ ما رح تفوت من هالباب يا عزت، انت متت متت. ملك كرمال زهرة. زينب اسمعي، ما بدي حدا يعرف اني لسه عايش، ما بدي ضايقهم بوجودي. بس ملك لو سمحتي. بدي اطلب منك اخر طلب. احكي، انا جاهزة. امي الوحيدة اللي لازم تعرف. بتكون زعلت كثير، أنا بخاف على زعلها. عندي شغلة صغيرة وبعد هيك رح أمشي. السلام عليكم. عم دور على قصر عيلة كيرمان، وين بيكون؟ عملت لك برك الصبح مثل ما بتحبيهم بالسبانخ، صحتين وعوافي. ليش مين إله نفس ياكل هلأ؟ صباح الخير ملك حبيبتي، عادي مشان تفطري. يلا أنا رايحة أجيب لك كاسة شاي. ايه يلا عدي كلي عدي، مو معقول قديشك وقحة وما عندك دم. لك قلبتي البيت لجهنم الحمرا. لك مرت عمي طلعت من القصر لحتى ترتاحي حضرتك. روقي خالتي، عدنان آغا رح تنزاح الغمامة من على عيونه، ووقتها رح يقدر يشوف حقيقتها. صباح الخير. خير، شو بدي شوف؟ عن شو عم تحكوا؟ كل شي بوقته حلو يا آغا. ملك، بعد الفطور جهزي حالك لحتى نطلع. لوين بدنا نطلع؟ هيك العادات عنا، بدنا نروح نبوس ايد ستي لورين. هلا روح واحجز لي، اليوم بدي سافر على ازمير. امي، ما رح خليك تسافري لحالك، طولي بالك بس شوي، بخلص شغلي ومنسافر. ويمكن بعد كم يوم تهدى أعصابك هون وتروقي وترجعي على القصر. ها؟ أنا ما رح أرجع على القصر، وأنت لا تجي معي، خلص بروح لحالي. بهية والولاد بيستقبلوني بإزمير. تمام أمي، تمام. رح شوفلك إذا في اليوم حجز، وإذا مو اليوم بكرة بتسافري. زهرة امشي معنا حبيبتي، بعد ما نشوف لورين خانم نتمشى شوي إذا بدك، منغير جو، بعدين منمر على المشفى لأنه اليوم لازم تراجعي دكتورتك حبيبتي. ما بدي روح، مو جاي عبالي. عم فكر نمر على المكتبة جيب لك كتب ودفاتر. عم قلك لك ما بدي روح، خلص بدي ضل بالقصر. ليش عم تضغطي على البنت؟ ما بدها تروح معك. تخيلي حتى بنتك مو طايقة تطلع بوشك. الله يعينك. زمرد خانم، في واحد عم يسأل عن عزت آغا. مين هو؟ ما بعرفه، مانو من المنطقة. خليه يتفضل. يعطيكم العافية. عزت كيرمان موجود؟ حضرتك من وين بتعرف عزت؟ من العراق. لا يا أخي، أنا لهلا ماني مصدق، مستحيل هذا الشخص. أنت روح اسأل مين وراك. يلا روح. مرحبا أخي، شفت لي هالبنت من قبل؟ لا والله أخي، شفت لي هالبنت؟ لا ما سبق شفت لي هالبنت. يسلموا إيديك. تعال شوف. مرحبا عمو، شفت لي هالبنت هاي؟ ما بعرف، اسألوا له. شفت لي هالبنت شي؟ لا ما شفتها. السلام عليكم، لمحت هالبنت هون شي؟ Ey aşk sana geldim.